فتنت روحي يا شهيد. يا ماهر يا كافي يا راسك راس الطافي. لك وينك ميمو، وينك؟ أين أنت؟ لك بيشو عم تتمسخر، ما عم تسمع صوت المظاهرات، مسيرات الشبيحة شو عم يحكوا شو بدهم؟ طبعا ميمو طبعا، الله سوريا. لا لا بس صاروا بس اضرب بهالراس، فاتح على الجزيرة والعربية ما هيك يا ابو نص لسان، افتح الدنيا افتح. طيب ميمو طيب، خلينا نشرب كاس ونحن عم نتفرج. كاسك كاسك. سوسو لك ميمو، لك ميمو، لك ليش عملت لك لحتى تبعثني على العيادة؟ لك مين راح يجي لعندي غير المجنون؟ احسن ولا بكفي عم تقرط بحرف ال S. وانت عم تقرط كل شيء. وقفت على ال S؟ بس ولك بعد ما اكلت كل المثبات وكنت مثل ذوكر وسفر عسمر وضحكت الناس علي. ميمو شرب شراب هلا، خذ لك هالكاس جاي بطعم الزيت والزيتون، بيعجبك دم ادلبي تازة. يا سلام يا سلام، شي طيب والله شي طيب. ايه لك شو؟ تخوني يا ميمو؟ بدك تتخلى عني؟ إيه بس ولك شو ما تحكي انت؟ ليش مين اللي حطك على الكرسي؟ إيه لا يا ميمو، بابا حافظ حطني. ليش ومين حماك وزبط لك الجيش والامن والشبيحة والذي منه؟ إيه شو مفكر حالك رئيس عن جد؟ إيه روح انضب لحالك ولا؟ طيب ميمو طيب، شو مصير ابني حفوظة؟ شو مستقبله؟ لك حافظ ولك حافظ، مو حفوظة. ايه ايه حافظ حافظ، وكنت بدي بنت سميها أنيسي، نعيش بثبات ونبات وزيتون. طيب طيب يا ميمو طيب، صب لي كاس ومبروك عليك الرئاسي. بعدك ما تخبص، بعدك ما تخبص ولك كر، رح صير ملك الجمهورية بالواجهة. حاجي بقى حاجي، أنا الملك الحقيقي. يا سلام، وأنا بسبع مسروق، حمصي حموي حلبي درعاوي، يا سلام سلم، وانت بتسبع مثبات. مبسوط مبسوط ما هيك؟ انت وحرف ال S تاعك، بكره ما تروح على اوروبا مثل عمي رفعت بزماناته. ايه رح اعمل معارضة ضدك ميمو يا خاين. شو ما تبربر ولك؟ والله ما بيتأملكن يا بيت الأسد. لا لا ولا في ولا في، تراب وخليها تخرب. وكاسك. كاسك.